بسم الله الرحمن الرحيم. الجمهور الكريم في كل بقاع السودان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. نحيي كل اخواننا الشيوخ، شيخنا عبد الرحيم البرعي وشيخنا محمد احمد حسن، ونقول له كل سنة وانت طيب، ودي هديه من اولادك ناس الهيلو هوبا. نان يا جماعة، الليلة في حلقتنا دي نتكلم عن البترول يا جماعة. نان البلد اتملت بترول سنتين ثلاثة لقدام. كان خشيت مطعم طلبت لك صحن اللي الفول يكبوا لك فوق زيت الفرملي. وعندنا نوعين من البترول، نان في بترول جاينا من بلاد برا، وعندنا بترول الليل. نان يا جماعة، بترولنا ده بترول طاهر يجوز استعماله في كل المركبات الخاص والعام. والبترول الجايين من بلاد برا ده يا جماعة كان استعملنا عيب. ليه يا اخواننا؟ لأن المواد العضوية حقته مركب فوق لحم الخنزير. نان كان كبولك كان جركان كان جركانتي تودي العربية أقرب طلمبة تغسلها غسل النجاسي. أها بعد ذاك يا جماعة لازم نعتني بالثروة الحيوانية اللي لتنا. ليه يا جماعة؟ لأنها تتحلل مع مرور الزمن تبقى لنا بترول. يعني فيل وغزالة يوديك ليربك هناك ويجيبك. تقطع بك العربية فوق القطين عليها سخلتين تصل ام درمان في أمان. وكان ربنا فرج عليك واشتريت لك رقشة الكديسي تقعدك 3 4 أيام. وكان مات لك سيوسيو فوق البيت ما توديك كشك لأنه الكلاب. أمسك أحفر له في قعر البيت أدفنه يتحلل يبقى لنا بترول. إن شاء الله يملا لك زينات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا.